أبيات رد ثنا بالأخ العزيز عراك بن ذعار الحسيني الشمري. سلام يا رجل على الطيب شفقان، يا نشمي ما يكسب الا الجزيلة. عراك يا ابن ذعار جدك عنيزان، واسم الهيافة شامل للقبيلة. اللي لكم بالطيب علم وعنوان، حسينات معروفين تدحم جبيله. اللي بوقت الضيج ملجأ ومزبان، يا مقلن دايم عزيز دخيله. أنا أشهد أنك نادر ياك حيلان، تبذل يمينك كل يوم وليلة. لك منزل مبين على راس ما بان، كل يشوفه في عوالي طويلة. معروف مشهور معزز ولا يهان، رعيه رجل ما يبور بعميله. يا متر من ضيفك على طول الأزمان، متول من للي يجي تنتبيله. تهلي منه جاك بحقاق ولسان، وتعطي من البلة الزيان الجليلة. هذه شهادة فعلك مولذي كان، من قدم المعروف يلقى بديله. أذكر عطاك بكل مجلس وديوان، واللي فعل طيب نبين جميلة. والشمري نعد فعله علشان تبقى تواريخه الجيل يجيله. والطيب بالإنسان طبع بالإنسان، يولد معه من يوم خلق الفصيلة. ويبقى مع الأيام والفعل برهان، ويزود طول الوقت ما حد يزيله. أخوك يوسف سليمان الشمروخي.